اللي اقنعك ان الحكومه هتيجي تقبض عليك؟ فده نوع من الجهل، بس هو ده الاحساس اللي واصل للشعب. الناس اللي بتكلمني على الفيسبوك وتقول لي احنا خايفين نعمل الفيديوهات بتاعه طلب الترحيل علشان هيقبضوا علينا، هيبهدلونا، عندنا عيال وعندنا بيوت. احنا ما عملناش ثورتين وخربنا البلد وكل الشهداء دول وقعوا، والارامل اللي موجوده النهارده دي كلها من غير جوازاتها، والعيال دي من غير ابهاتها، علشان انت النهارده تخاف. ما حصلش ده كله عشان انت النهارده تخاف. انا ما خسرتش شقه عمري ايام 30 6 ورابعه والنهضه عشان اجي النهارده اخاف. وانا بقول لكم اهو، انا بقالي 5 شهور بتكلم على الموضوع ده، ما حدش اداني مخالفه عربيه. مين بقى اللي فهمك ده؟ بس من ناحيه تانيه بيزقك تنزل الشارع، بيزقك تنزل الشارع. مين؟ انا عارف مين، واتكلمت عنهم قبل كده وقلت لهم اطلعوا زي كده، قولوا عايزين نعزل السيسي ونعزل مش عارف مين ونعزل، زي ما بتتكلموا كده على الفيسبوك. اطلعوا زي كده واتكلموا وقولوا. مش حد طلع، بيعملوا لي بلوكات بس. هما بيعملوا لي بلوكات بس، ما فيش حد طلع. انا جاي اقول الكلمتين دول بس النهارده. انا لا جاي اتكلم في سياسه، ولا جاي اتكلم في حرب، ولا جاي اتكلم في الالافات اللي ماتت في لبنان والالافات اللي مصابه في لبنان. يعز عليا الشعب ده قوي، لان انا اشتغلت معاه سنين طويله يعني، والشعب السوري، بس مش اللي موجودين النهارده. الفلسطيني من وانا عيل صغير ما بحبوش، ما اعرفش. اكيد بقى الكلام بعد الكلام اللي انا قلته ده، الفيديو ده لازم يلف الدنيا كلها، لازم يوصل للرئيس نفسه. انا ما عرفتش اعمل حاجه في 2011، ما عرفتش، مع اني كنت عامل الصفحه اللي قفلوها لي دي بتاعه ترحيل اللاجئين دي، كنت عاملها ضد كل من يطمع مصر في مصر. كان ضد الاخوان او ضد اللي بيحصل في 2011، بس ما قدرتش اعمل حاجه.